ظهرت فضيحة العراقية فاطمة الخالدي من خلال مقطع فيديو مسجل تظهر فيه انتهاكا كاملا للأخلاق، عندما قامت إحدى صديقاتها بتصويرها بينما جلست الفتاتان في إحدى جلسات أنس واستيقظت متأخرة بدون ملابس، على الرغم من أن فاطمة الخالدي طلبت منها ذلك. حذفت صديقتها الفيديو وحفظته، وتم تسريبها للجمهور من قبل فاطمة العراقية لتسجيل فضيحة جديدة بين مشاهير تيك توك. أثار فيديو فاطمة الخالدي غضبا شعبيا في الشوارع العراقية والعربية، عندما ظهرت نصف عارية وصورتها صديقتها بشكل غير لائق. اتهمت فاطمة بالانحطاط الأخلاقي وتشويه صورة المرأة العربية والعراقية. دافع عنها بعض أتباعها، مؤكدين أنها بحاجة إلى الوعي وأن الهجوم عليها غير مبرر. الجدير بالذكر أن فاطمة لم ترد على التعليقات السلبية بعد انتشار الفيديو، ولكن بدا بعد ذلك أنها تبرر ما حدث.